اسكندراني اللي جنبينا صاحب العربيه شيلها كويس عشان ما تحصلش مشكله بعد السنه يا باشا. ايوه معلش حبيب قلبك فاتها حبيب قلبك ارجع اسمع يا سلطان اخويا حبيبي يا سلطان. السلام عليكم جميعا. بحييك تحيه كبيره وبحيي حبيب قلبي صاحب الدعوه الكريمه. بحييك تحيه كبيره وكل اخواتنا منورين العالم مع المخالد الهلالي. بحييك تحيه كبيره يا وحش حبيب قلبي روح قلبي الله الله يلا بصفي مين في صفي يلا انا بصفي مين في صفي تحية كبيرة تجمع الحبايب عم ياسر على مشاهد وكل اخواتنا بحييهم تحية كبيرة وتحياتي لكل اخوان الجنوب بحييهم تحية كبيرة. تحياتي لعم احمد سمير بحييه تحيه كبيره وجيش مصر وزاره الداخليه بحياه تحيه كبيره. ابو سليم عشان حضرتك الشريف حبيبي ايوه خد الخلاصه ابن الناس قدمته في دمه جينات والراسه يا رخاصه المتعص بيشوف الناس كلها بتعصى الجدع الجد اللي يحل الموضوع بسياسة الجدع عندها اخلاق عمر الغدر ما يبقى فراسة الفاهم ساكت ما بيرغيش بكلامه خلاص اما اللي بيرغي على الفاضي حلقي وهبطان الحق والصبح الناس تعرفها في غربة في كرب في ضيق بتبان انما غير كده لما اقسى كلامها خلاص كلها بتعشان شكرا معلم يا شكرا بس الغربان شكرا الغربان شوف الابطال هتلاقي شنبات وعتاولة لكن في الشدة عيان
كل بعيد. انا بصفي من في صفي، مش هشوف مين اللي شافني. انا بصفي في صفي، مين كسفني ومين نصفني. ادعي لك دعوه من قلبي، ربنا يا رب ما يرميك في دقيقه وتشوف فرحه حلوه زي دي يلي تقوم تقف في العظمه لله. الله اكبر عليكم، الله اكبر. هترفع ايدك لفوق وتفرح معايا. بص يا شغل
احمد بسرط السلام عليكم ابو فرحان. هشام روسيا تحيه كبيره على هشام روسيا. ريس الزيو 3000 جنيه. الزيو كلها العربيه هشام روسيا تعال انا اسف لاي اداره الفرح. اخوانا بعد اذنك يا جبنا عايزين نسمع بعضينا يا اخوانا. احنا النهارده فرح عريس وعروسه. اخوانا عايزين نسمع بعضينا. اتفضل يا جبنا. اخوة تحاكم من اخوة محمد معاذ تحاكم من المعطي تعصب من مندور محمد صاحب سعيد صاحب لسه عن قضية حسن الزيو وحسين الزيو وهندي الزيو ومحمد الزيو. بقول لك خديه بيصب عليك يا جمال ابو محمد. برضه علي مثل عرب الشامي. خليفه وبشهاده خليفه خليفة الناس اللي جايه بره. اخوك علي مثل عرب الشامي. ولاد زوره اخويا لوكا زهرة اخويا بيدي مشكور لسه عقبية الزيو. معلم اشرف فرخه وحسام فرخه وعيله فرخه حسام فرخه بيت فرخه ولاد فرخه كده سوي 3000 جنيه. عينيا نسمعه. الكلام دوت حب يا قدس عادل درويش سيد درويش ولاد درويش اخويا جمال عماد كيف اخويا نتسمسم. احنا بدنا عز كمان عز ولا باشا. برعي الصف برعي لحظه برعي الصف تعمهم الحاج محمد ابو شرف. تحيه ابو سعد ابو سعدنا باشمهندس ابو حسني يلعب على السلامه. ابو داغر والحاج محمود ابو حسني والعمده الصغار كريم ابو نصر ابو شندي والحاج محمد ابو فكري ابو جاد والحاج يوسف عبد العظيم. صف لا صف ونانا عبد الله صاحب الفرع اخوانا عندي شرب فلوس اخواتي مشغول خليفه ونانا عبد الله صاحب الفرع اخوانا حد شرب فلوس. حبوا كان على رجوله سمع النبي عم اخوات كبير اسلام عبد العاطي كده عم الاسلام حبيبي عم الاسلام. الصف الثاني يا راجل الصف الثاني يا راجل امنع من البساتين الكابتن عمرو حسني. المخدرات عمرو بن سوار بيحييهم. التحيه من الحاج محمد عصام فيصل والمحل تحيه اخويا بتشرف بيه معلم احمد حسين بن حسين يا عم حاضر يا ريس. الخليفه الحمد لله على السلامه بعد الشهر سيدنا اللي نار الدنيا حماده بيه حسين اخويا اللي بحبه في الله والياسر عرب الشامي سمع الفرح كله اخويا اللي بحبه قشطه يا السلطان يلا سلطان والحاج محمد عصام بيصب عليه محطة فيصل. ربي البرجيس يا سمير خالد اخويا. سلطان مصر سلطان مصر سلطان مصر سلطان مصر ياسر يا اخوانا عشان ياسر بس. الحاج تامر هلال انت تامر بيلال افندينا مصر افندينا فين هو تامر بيلال داخل اهو تحيه غاليه وكبيره داخل مع تامر بن متشدد سلطان
اخوانا بقى سلطان عشان هذا الشغل البساتين ودار السلام برضه نهار الدنيا. شغال فرح ده بقول لك المعاد الحاج سامح السماك سامح السماك الفانتازيا خد الكبار. كمل انت. الحاج وليد كفته باشا محمد رفعت عاشور محمد نهار الدنيا يا حسن عبد الوهاب حسن عبد الوهاب الفانتازية علي وليد كفته علي وليد كفته صبا بالراضي تحية غالية كبيرة شريف ابو عمر البيتشينو اللي نار الدنيا اخوه الشرعي معلم دار الشمال الكينج ابن الكينج يخش جوز ابن عصام مصر انت عمهم كله على الله انت عمهم كله بتاع ربنا يلا وحش كان نفسي اطمن قلبكم. بص يا سلطان بص على بينا كده رزق الأمورية بيسقف لك اهو. دي 11 الشعر على درب الاحمر عند الحلو اخواتك. الفرح ده مش زي اي فرح انت بتشتغل فيه. الفرح ده كله حب. كل اللي قاعدين دول اخواتك كل اللي قاعدين دول اخواتك ربنا دي من محبة والناس دي جايباك عشان انت معاك ربنا انت معاك ربنا العمدة محمود حميد اللي صوت عليك يا سلطان. العمدة محمود حميد حبيبي عمدة شيخ العرب يا ابني ليلي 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 مالح كان نفسي اطمن قلبكم. حاج سامع السماك يجي معانا هنا جوه بس الموضوع كبير. اكملنا عايش وسطكم وبسود بلاوي كتير. يؤسفني جدا اقول لكم ان احنا مش في خير. هيجي بس منين الخير؟ الناس كرهوا لبعض الخير وما عادش فرحان ضمير. عم ايمن عيسى المقطم عم ايمن عيسى النار الدنيا. عيسى ابو الشوكه يا بروه ابو المقطم يا بروه ايمن بن عيسى حاج سام حسن المقطم علي بخميس القصاص اكيشو خش جوه. تحيه غاليه كبيره لاخواتي خش جوه على طول اكيشو زي ما انت كده. تحيه للمقطم كله افترا الحمد لله على السلامه يا قلبي. تحيه غاليه كبيره خش اكيشو ست حصران ابو العلي بشارع محمد رفعت حصران شريف ابو عمر. تحيه غير اللي كانت حاله الغويه الفانتازيه. خش العب يا سلطان. هيجي بس منين الخير والناس كرهوا لبعض الخير وما عادش في رحمة ضمير. الحاج محمد عبد النصر الساعة 6 بتدخل البلادي تعرفيش بينا هنا اتفرعاني بينا وناس للظلم وقسوة في بعض عشان طماعين ومحدش بقى مال علينا ومسرعين وناكل مال النبي ما تقولش حرام. تحاجة بينا الصورة عسل صورة. تحاجة بينا معامل نار الدنيا صورة. الكلام ده ماشي يا جبنة السلطان بيسمع عليك يا جبنة البس عشان خارجين قريت يا جبنة رايح فين يا فتى؟ طبع الرجال نبي حمدون حبيشة طبع الرجال
تنساش ابدا بمن. سيبك من اللي بيعملوا حركات عيال، خليك مع اللي يقدروا صنف الرجال. اوقات بيبقى الصمت احسن من الكلام. طول ما انت عايش اوعى تزهق من العالم. مش كل من جالك فرح تلاقي وقت العسل. صاحبك يبان وقت ما تفضل محفظة، وساعة الخلاف بيبان ساعتها الاختلاف. اسأل مجرب يا ملف يا مشاف، اللي لف وتاب ونام غير اللي كبر وخاف، واللي جه في الوش قال غير اللي في الظهر عاب. ومن النهارده بقى شعار ممنوع دخول اي حد مش بيفهم في الوصول. ومن النهارده بقى شعار ممنوع دخول اي حد مش بيفهم في الوصول. بمشي مع رجال السلطان باكلها حلال. يا سلطان كسر مش البطال وردت بالحال وعلي العال. كفاية عليا راحة البال، ده ما بجيش على كرامتي. الحاج احمد سعيد بيقول لك احنا بناكلها حلال، ما تقولش احنا الكهرباء الطويله. شيخ العرب الحاج محمد عبد نصر الله بيقول لك احنا بناكلها بالحلال. احنا بناكلها بالحلال. الحاج محمد عبد نصر الله هو ده اللي جاب العربيه الفلوس. اخوة فيصل تعال بيت العطار والبساتين اللي نهار الدنيا. انا ما بجيش على فارس ومش فارقه يغير البال. انا اللي باكلها بكبير واللي في ايدي منعاني ما قلتش لحد يديني عشان كل الشلاتات. انا اللي سايبها على ربي اصل على الهيبه متربي. انا بخبي انا بخبي عشان قلبي مش شيال، عشان انا قلبي مش شيال، عشان قلبي يا ناس مش شيال. اروح بقى ولا ايه؟ اروح بفضل الله.
الله 1000 جنيه مصطفى راجل السباش شيشه عمرو اخويا بلاميدا بيبارك لفرحه النهارده اخويا بلاميدا دول مين؟ كل حالات ريس التحيه دي 1000 جنيه وحيده مهاجر وياسر على بشادي ودي دول تحيه غاليه كبيره مصطفى راجل الزبال 1000 جنيه مهاجر 1000 جنيه مهاجر بيحيي الفرح كله تحيه لاخويا حسام عديش اخويا ده اخويا تحيه غاليه كبيره بيمثل اسامه على ياسر على بشادي تحيه غاليه كبيره ريس كلام معانا دوت مسيكا بقول لك ايه واحد مسيكا الحاج ياسر ميكو البابا محروس حسنين محروس حسنين مدينة نصر الحاج محروس حسنين ايمن بن عبد الحميد ناصر سيكو مدينة الفلاحة لا يا اخوانا ندي الناس حقها كلام المعانا ده 500 جنيه باسم الحاج محمد عبد النصر الله بقول مبروك لفرحه النهارده يا سعاجر انا ميري 500 جنيه ولا 1000 جنيه 500 جنيه بيت نصر الله والحاج عبد نصر الله حاج مبارك نصر الله محمود مبارك نصر الله بيت نصر الله 500 جنيه بيقول ياسر على ابو شادي والكلام اللي معانا حب الحاج ياسر ابو زياد ضرب الاول 5 6 7 كلام معانا الحاج ياسر ابو زيد يا اخوانا شوفت على الناس الكلام 3 4 5 6 7 8 9 10 مش انت الكلام ده بيسمع الفرح كله 1000 جنيه علي مصر ابو زيد والناس النهارده تستحملنا زي ما قال صاحب الفرح صاحب التحيه كلمه وكلمه الواجب كلمه واحده بيصب على وزير الاسكان حاج سيد رجب بيصب على الفرح كله بيقول مبروك النهارده 1000 جنيه باسم المعلم مصر ابو زيد ضرب اليوم الكلام ده مسيكا كلام 2000 جنيه مسيكا مصر والريشه ويا اخويا عبده جيزه اصغر راجل اعمال في مصر والفيرو وجايدهم المعارف اسماعيل عربي الفارس وحضوره بيصب عليك مسيكا 2000 جنيه ياسر العربي شادي بيصب عليك حب وجدعنه ورجوله وانت عامل فرح حب والناس عارفه كده اشهرها علينا مسيكا صاحب الفرح بس عايز اقول حاجه اشهرها علينا انا بروح عند اي حد يقعد على الكرسي عم هيثم صاحب الفرح عايز يقول للناس عارف ايه؟ اي حد عايز اي حاجه عنوان شعراوي بيت شعراوي البساتين اللي طلع السينما جبنا صاحب الفرح بيقول للناس اللي عازمها اي حد عايز حاجه يأمرني اللي يحب رسول الله سقف ياسر العربي شادي المؤدب المحترم انا بقول على لسه دول يا ابني لسه ما جننيش حسام عديش لالا سليمان بيصب عليك لالا سليمان والحاج ناصر سليمان بيصب عليك سيبك من الفلوس خلاص يا عم هيثم معلش الناس دي يا اخوانا حب افراح فاكره ايام شيبه هيثم فاكره ايام رضا ناصر الناس دي طيبه مالهاش في اي حاجه ولا كراسه ولا دفتر ولا اي حاجه ده بكره اختك وده انتوا عامل اللي نهارك فين يا اخويا عمرو بيه كل الناس اللي جايه معانا بره اي حد عايز حاجه بالفرح يدي عليا اي حد عايز اي خدمه بالفرح انا خدامه واي حد عايز يعمل واجب يبعت لنا ورقه عشان يفرح عشان نسمع الفنانين اي حد عايز يعمل معايا واجب يبعت لنا في ورقه صغيره عشان انا جايب النمر دي ليكوا
انا جايب سلطان ليكو وشيبه ليكو ويارا ليكو وهدى بكره ليكو ورضا بكره ليكو واحمد عامر بكره ليكو وبعد بكره انا جايب خالد ريكو وبعد بكره انا جايب خالد ريكو حسن بن درويش الفرح في سن العميد حسن بن درويش الفرح في الشرف بالصبح عليك البوب قول اخويا السرعاني اهم السيد والجميل بعث الخليفه البوب الضرايب بالصبح عليك البوب قول يا السرعاني البوب يلا السلطان ما عديش بوزه يا باشا شرف 1 2 بوزه 4 6 8 10 1000 جنيه موزه شرف يا حاجه رميت بس العالي 1000 جنيه موزه شرف موزه 4 5 6 7 8 9 10 يلا يا باشا قول اللي انت عايزه ده لسه لما خلص السلطان لسه اي حد عايز اي حاجه انا تحت امره وحد الله حاضر شعب العربيه 728 يبص عليها الازاز اتكسر ياسر علي اخونا العربية 164 برنامج القاهرة 100 صار 1000 جنيه رامي الشامي بيصب عليك منعم الشامي برج الشامي دار الشامي جيتو مصر عامل بيه توفيق احمد بيه سمير 1000 جنيه 1000 جنيه اخويا عايزين نسمع سلطان طيب دي واحده حاضر اللي انت عايزه دي واحده فيزا بيع مقصوده فاكهه فيزا بيع مقصوده اي حد عايز اي حاجه انا تحت امره واي راجل عايز يعمل واجب مع ياسر علي اي حد عايز يعمل معايا واجب ابعت لنا في ورقه عشان نسمع الفنانين كل الترابيزه حاضر على مقصود الجبل والرخام اللي نار الدنيا فيزا بيع انا مش راضي ياسر انا لسه ببتدي انا ما اتكسرتش انا لسه بهويتي حاجة فايدة انا لحظة مر وعما تشافني الحاجة انا بالحقيق ليلة دمنهوري البحيرة 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 2000 جنيه رضا دمنهوري قول ياسر عرب الشادي حد حس بحاجه؟ 2000 جنيه 2000 جنيه احمد بيه السراوي كلام 200 جنيه بيحيى مصر القديمه كلها احمد بيه سعيد احمد بيه السراوي علم عليها السراوي بيحيي المعلم احمد سعيد والحاج ابراهيم السراويه علي بص راس ده ويا سلطان بعد النمر نخلص حاضر انا ما انتهتش احمد بيه انا لسه ببتدي انا ما اتكسرتش انا لسه بهويتي
بس وعدنان شفت الحبيب محمد شعبان السيدة الخليفة انا من حديد السيدة الخليفة الحديد لبنتني السيدة الخليفة عبد محمد شعبان استرها علينا يا رب ده احنا اتملينا الحاج السابع اسفين ورقص وكتف ومسرح ينفع وبقينا ليه بنحب نقطع الارزاق الرزق مش على حد الرزق على الخلاق الرزق مش على حد قلبي الرزق على الخلاق انا صبعين انا رفع اللي جاب فرحان ياسر علي هو في الاخر بقى في الاخر هترفع ايدك للسقف والنبي عايزك تكسر على رب صاحب الشارع